السلام عليكم. بدون سلالم وبدون رافعة لتبديل مصباح الإنارة العمومية، فكرة لا تخطر على البال إخواني، وهي طريقة تصميم العمود. ركزوا جيدا على كيفية نزول جزء منه بشده بالحبل، وعند تبديل المصباح يرفع بكل سهولة وليس هناك أي خطر أو جهد. أتمنى أن تنال الفكرة إعجابكم، وألا تنسوا دعم القناة بالاشتراك وتفعيل زر الجرس كي يصلكم كل جديد.